السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الظواهر الطبيعية بتحصل في الكون العديد من الظواهر الطبيعية وبتأثر علينا وعلى الكرة الأرضية كلها، وبتؤدي إلى تغيير المناخ، وبعضها بيؤدي إلى تغيير في ملامح سطح الكرة الأرضية زي انحسار في بعض الأنهار أو خسوف في بعض القرى بأكملها، وبتنعدم الحياة فيها بعد ما كانت مأهولة بالسكان وغيرها من التغيرات. وهنعرف مع بعض النهاردة على 4 من الظواهر الهامة، وهي البرق والرعد والزلازل والبراكين. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم الجديد إن شاء الله. البرق، لما بترتفع درجة حرارة الأرض بيسخن الهواء الموجود فوقها، وده بيؤدي إلى ارتفاعه إلى أعلى، وبيندمج مع بخار الماء البارد وبيكون السحب، وبيستمر الهواء في الارتفاع وبيزداد أكتر وأكتر، والارتفاع الكبير ده بيأثر على بخار المية وبيتحول بدوره إلى جليد، لأن درجة الحرارة بتاعة السحابة بتصل إلى تحت الصفر تقريبا، ونتيجة لحركة السحب بيحصل تصادم بينها وبيتولد طاقة كهربائية، وده بيسبب تراكم كبير للطاقة وتزايد في الشحنات الموجبة والسالبة، وعند اصطدامها بعضها ببعض بيحصل شرارة بتسمى البرق، وممكن يحصل داخل السحب أو بين السحب وبين الأرض، لأن الشحنات الموجبة بتتراكم على القوائم ذات الأسوار أو المباني المرتفعة أو الأشجار اللي تتلاقى مع الشحنات الموجبة في السحب. ضربات البرق، التيار الكهربي اللي بيتولد من البرق بتصل قوته إلى 30,000 أمبير، وبيعطي حوالي 500 ميجا جول من الطاقة، وده اللي بيسبب الحرائق عند الاصطدام بالأرض. الرعد، البرق هو السبب في حدوث الرعد، نتيجة لتسخين الهواء بسبب التيار الكهربي المفاجئ. بيرتفع ضغط الهواء وبيتوسع، وتبدأ موجة ضغط شديدة للهواء، وبينتشر عن طريق الهواء المحيط بعيد عن الصاعقة، ونتيجة للضغط الشديد للهواء بيحدث صوت قوي وهو صوت الرعد. سبب رؤية البرق قبل الرعد، الصوت بينتقل في الهواء بسرعة 342 متر في الثانية الواحدة، وبالتالي بيأخذ بعض الوقت حتى يصل إلى الشخص اللي بيشاهده، لكن الضوء بيسافر بسرعة كبيرة جدا بحيث يمكن للشخص رؤية البرق في نفس وقت حدوثه، لذلك بيشاهد البرق قبل سماع الرعد. وإذا قام الشخص بحساب الثواني بين رؤية البرق وسماع الرعد سيمكنه ذلك من حساب المسافة بينه وبين العواصف الرعدية، وكل ثانية بتبعده بمسافة 1100 متر تقريبا. الزلازل، وهي عبارة عن هزات أرضية بتحدث لما بيهبط جزئين كبار من قشرة الأرض بشكل مفاجئ، اللي بيسبب موجات الصدمة اللي بتتسبب في اهتزاز سطح الأرض، وبيحدث الزلزال. أماكن حدوث الزلزال، بيحدث الزلزال على حافة أجزاء كبيرة من القشرة الأرضية، وتسمى هذه المناطق بالصفائح التكتونية اللي بتتحرك ببطء في فترة طويلة من الزمن. وحواف القشرة الأرضية بتسمى خطوط الصدع، اللي ممكن يحصل لها تعثر مع استمرار حركة الصفائح التكتونية، اللي بيولد ضغط كبير بيؤدي إلى حدوث الزلزال. الهزات الأولية والهزات الارتدادية، قبل حدوث أي زلزال بيحدث بعض الهزات اللي بتسمى بالهزات الأولية، وبعد حدوث الزلزال الرئيسي بيحدث بعض الهزات أيضا، واللي بتسمى الهزات الارتدادية. والهزات الأولية لا يستطيع العلماء الكشف عنها لأنها بتكون ضعيفة جدا. الموجات الزلزالية، موجات الزلزال بتنتقل عبر الأرض، وبتكون في شدة قوتها عند مركز الزلزال اللي بتتحرك بسرعة 20 ضعف سرعة الصوت إلى مسافات كبيرة من الأرض، إلى أن تصل إلى سطح الكرة الأرضية. ويستخدم العلماء جهاز السيسموغراف لقياس حجم موجات الزلزال، ومقياس ريختر لقياس قوة الزلزال. ولا يشعر الإنسان بالزلزال إلا إذا زادت قوته عن 3 درجات على مقياس ريختر، وعند درجة 4 يهز الزلزال المنزل، أما عند درجة 6 فقد تسقط الأشياء من على الأرفف، وقد تتصدع بعض الجدران وتسقط المباني إذا وصل الزلزال إلى 7 درجات على مقياس ريختر. وعندما تصل درجة 9 درجات يحدث الدمار الكامل فيدمر مدن بأكملها. مركز الزلزال، المكان اللي بيبتدي فيه الزلزال تحت سطح الأرض بيسمى منبع الزلزال، والمكان الموجود فوقه مباشرة على سطح الأرض بيسمى مركز الزلزال.
اللي بيكون الزلزال في أقوى حالته عندها. التنبؤ بالزلزال للأسف لا يمكن للعلماء التنبؤ بالزلزال حتى الآن، ولكن يمكن لهم معرفة أماكن خطوط الصدع وهي الأماكن الأكثر احتمالا لحدوث الزلزال. البركان هو فتحة في القشرة الأرضية تنطلق منها الصخور السائلة الموجودة في أعماق الأرض واللي بتسمى الماجما إلى سطح الأرض. الماجما والحمم لما بترتفع درجة حرارة الصخور الموجودة تحت سطح الأرض بشكل كبير بتنصهر وتصبح سائلة، ولما بتكون الصخور منصهرة تحت سطح الأرض بيطلق عليها الماجما. أما عند خروجها إلى سطح الأرض من خلال فتحة البركان فعندها تسمى الحمم البركانية، وكلما صغرت الحمم في الحجم كلما زاد تدفقها وحركتها لمسافة أبعد، وقد تصل درجة حرارة الحمم لحوالي 1000 درجة مئوية. وعند خروجها تبرد وتتصلب وتتحول إلى صخور اللي بتسمى الصخور النارية مثل البازالت والجرانيت. أنواع النشاط البركاني: النشط الذي صار في وقت قريب أو يصور حاليا، الخامد الذي لم يصور لفترة طويلة ولكنه لديه القدرة على الثوران، المنطفي أو المنقرض وهو الذي يعتقد العلماء أنه لن يصور مرة أخرى. أنواع البراكين: أقماع الجمر تتكون من جزيئات وسوائل من الحمم البركانية المقذوفة من فتحة واحدة في الأعلى وطولها لا يتعدى 1000 قدم. البراكين المركبة شكلها مثل الأمع أو المخروط، تتكون من طبقات من الحمم البركانية على مدار سنوات عديدة، يمكنها أن تصبح ضخمة مثل الجبال ويتعدى طولها حوالي 8000 قدم. براكين الدرع تتكون من طبقات رقيقة من الحمم البركانية ويصبح شكلها مثل الدرع. أطول بركان نعرفه على سطح النظام الشمسي موجود على سطح كوكب المريخ ويسمى ببركان أوليمبوس مونيس وطوله 17 ميل. وأكبر بركان على سطح الأرض هو بركان مونالو في جزيرة هاواي، وبشكل عام هناك حوالي 20 بركان في جميع أنحاء العالم يمكن أن ينفجروا في أي وقت. خلصت حلقتنا النهاردة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم الجديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.